الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. الحمد لله الذي جعل المسلمين أمة واحدة وأمرهم بالصلح والمصالحة وحذرهم من النزاع والمنازعة والخصام والمخاصمة. أشهد أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل من حث الأمة على الصلح والمصالحة، فصلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه الأطهار. ثم أما بعد، عباد الله، اعلموا أن الصلح بين الناس من أفضل الأعمال وأقرب القربات إلى الله سبحانه وتعالى، فهو عبادة جليلة ومنزلة عظيمة عند الله، وكيف لا يكون عند الله كذلك؟ ويقول الله في كتابه الكريم: لا خير في كثير من نجواهم، أي في كلامهم، إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين في الإصلاح وغيره نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. ويقول صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإصلاح بين الناس إذا تفاسدوا، الإصلاح ذات البين إذا فسدت. وما أحوجنا اليوم أيها المسلمون إلى هذه الخصلة الحميدة وإلى هذا الخلق العظيم في زمن كثرت فيه الصراعات والنزاعات وكثر فيه الهجر والقطيعة، فلم يسلم من هذا الهجر ومن هذه القطيعة لا الأقارب ولا الجيران ولا الشركاء ولا الأصدقاء. أيها المسلمون، إن من أخلاق الإسلام الصلح بين الناس إذا تقاطعوا وتباعدوا، والصلح بين الناس في قطع أسباب الضغائن والشحناء وأسباب الفتن والبغضاء، فإنها أعظم الأمور المقربة إلى الله سبحانه وتعالى. يقول تعالى: فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير، أي بين الزوج وزوجته، هذا في حال الطلاق. يقول تعالى: فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما، أي تكون طائفة من الناس أو مجموعة من الناس يدخلون بينهما فيصلحان بينهما، وهذه أعظم المنزلة عند الله. فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير. وقال تعالى: وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن سبيل الإصلاح أيها الإخوة عزيمة راشدة ونية خيرية وإرادة مصلحة، وإن بريد الإصلاح حكمة المنهج وجميل الصبر وطيب الثناء إنه عمل جليل، عمل عظيم يقوم به لبيب عاقل يسره أن يسود الوئام بين الناس، وأن يسود الإصلاح بين الناس. فكم من بيت كاد أن يتهدم بسبب خلاف بسيط أو بسبب نميمة أو غيبة أو زرور بين الزوج وزوجته، وبين الأخ وأخيه، وبين الجار وجاره وغير ذلك، فيصلح الله بينهما بسبب هذا المصلح الذي أعطى شيئا من حياته لهذا العمل الجليل ولهذا العمل العظيم. وكم عصم الله بالمصلحين من جماع وأموال، شحال عصم الله ديال الجماع والأموال كادت أن تقع بين الناس وبين الدول وبين فيوقفها الله بسبب المصلحين، بسبب هؤلاء المصلحين.
وكم عصم الله بالمصلحين من دماء وأموال وفتن شيطانية كادت أن تشتعل لولا فضل الله ثم جهد المصلحين، لولا فضل الله ثم جهد المصلحين. وإن الأمة أيها المسلمون في كثير من مواقعها تحتاج إلى إصلاح يدخل الرضا بين المتخاصمين ويعيد الوئام والمحبة إلى المتنازعين. هذا ما تحتاجه الأمة في كثير من مواقعها وفي كثير من أماكنها. هذا ما تحتاجه الأمة، تحتاج إلى المصلحين، إلى طائفة من الناس أو إلى مجموعة من الناس يعطون شيئا من حياتهم إلى هذه المهمة العظيمة التي وصفها الله بأنها عبادة جليلة عظيمة. لا من يزيد النار إشعالا والخصومة خصاما والمنازعة نزاعا، بل ويسعد بذلك ويفرح. هناك طائفة من الناس تحب الإصلاح وتصلح بين الناس وتحب للناس الوئام والوفاق وتحب أن يسود الإصلاح بين الناس، ولكن في المقابل هناك طائفة من الناس والعياذ بالله تحب دائما التفريق، بل وتزيد إلى ذلك التفريق وإلى ذلك الخصام وإلى تلك المنازعة نارا فتشعلها وتوقدها وتزيد لها بالنميمة والغيبة والعياذ بالله، بل وتفرح بذلك وتسعد لأنها لا يعجبها الوئام ولا الوفاق بين المسلمين. فهنيئا لمن سعى لجمع شمل المتفرقين وويل لمن سعى للتفريق بين المسلمين. يقول صلى الله عليه وسلم إن من الناس مفاتح للخير مغالق للشر، وإن من الناس مفاتح للشر مغالق للخير. واحد طائفة ديال الناس جعلهم الله مفاتح للخير، أينما حلوا وارتحلوا فيكونون مفاتح للخير، مغالق للشر يغلقون الشر ويفتحون أسباب الخير. وهناك طائفة عكس هذه هي مفاتح للشر والعياذ بالله، مغالق للشر. فيما كاينين راه الشر تيجي، وفيما كاينين الخير راه ما يجي، لأنهم لا يحبون الخير بل يحبون الشر. يقول النبي فطوبى لمن جعل الله الخير بين يديه وويل لمن جعل الله الشر على يديه. وأما أنتم أيها المتنازعون فلكم رسالة من القلب، ألا واعلموا أن الخلاف شر والخصومة ضرر، وهي مهلكة لحسناتكم، تأتي عليها فتسرقها منكم وتذهب بها من دفاتير أعمالكم وتهجم على إيمانكم فترققه وترقق دينكم، كما وصفها صلى الله عليه وسلم بأنها الحارقة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن فساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول أنها تحلق الشعر كما يفعل الحلاق. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ما بنقول لكم راه هذا فساد ذات البين بين المسلمين وبين الأخ والأخ ديالو وبين الجار والجار، لا أقول بأنها تحلق الشعر كما يفعل الحلاق، لا، بل تحلق الدين والخلق والحسنات، يعني تذهب بالحسنات والعياذ بالله. فيما درت شي حسنه، فيما درت شي طاعه ومشيتي وتفادمتي ويعني وبينك وبين الاخ ديالك المنازع والخصومه واصلا انت ما تدلح تصلح، راه اعلم ان هذه من اسباب التي تحلق الدين وتحلق الحسنات والعياذ بالله. وقد قال صلى الله عليه وسلم، وقد ذكر صلى الله عليه وسلم رجلين من امته ياتيان يوم القيامه بين يدي الله في سبب المخاصمه، فيقول المظلوم يا رب مره فليرد علي مظلمتي، يا رب مر هذا الظالم ليرد علي مظلمتي، إما من تعديه عليه أو سرقته إلى أرض أو غصبه لغير ذلك. فيقول الظالم يا ربي كيف وقد ذهبت حسناتي، الحسنات ديالهم مشات أصلا مع ذوك المنازعة وداكشي. تيقول لي يا ربي كيبين نجير باش نرد ليه المظلمة ديالو وقد ذهبت حسناتي. فيقول المظلوم يا رب حمله من سيئاتي ومن أوزار. يعني ما تقول انت راه ما عندك الحسنات، الا ما عندك الحسنات ويحملك الله
السيئات ديال هذاك السيد، كل شيء داك الشيء لله. بسبب ماذا؟ بسبب خطورة المخاصمة والمنازعة. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أعز بفضله وكرمه طائفة من المصلحين وكتب لهم السعادة في الدنيا والأجر الجزيل يوم الدين. أشهد أنه لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل المصلحين وإمام المتقين، فصلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، وأما ما ورد في فضل الإصلاح بين الناس فهو كثير جدا، لا في كتاب الله ولا في سنة رسول الله. يعني التواب ديال الإصلاح بين الناس ورد في القرآن كثير، وورد في السنة ديال النبي صلى الله عليه وسلم كثير. لماذا؟ لأن هذا العمل عظيم عند الله وعظيم عند رسول الله، لأن هذا هو الذي أصلا جاء إليه الإسلام وجاء له الدين. جاء الدين ليجمع الناس وليؤلف بينهم ولنكون إخوة، تجمع بيننا المحبة ويجمع بيننا الألف ويجمع بين القرآن والسنة. نكون إخوة، كنتم إخوة كما قال تعالى، يعني نكون إخوة واحدة كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تداعى، يعني إذا واحد المسلم ولا المؤمن ضربت واحد الشوكة تداعت له سائر الجسد. يعني الجسد ديالك مثلا، واحد العضو ديالك مثلا ضربت واحد الشوكة، راه الجسد جميع الجسد ديالك يحس ماذا؟ بتلك الشوكة. فكذلك المسلمين والمؤمنين هكذا ينبغي أن يكون. وأما ما ورد فقوله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم، كما تقدم معنا، إلا من أمر. النجوى هو الكلام. يقول تعالى ذاك الكلام ديال الناس الكثير، قيل وقال وكثرة السؤال، لا خير فيه إلا أداة الاستثناء، إلا من أمر بصدقة. شي واحد حرض الناس يتصدقوا شي مسجد ولا شي حاجة، أو معروف، حرض الناس ولا أمر بالناس بالمعروف. والمعروف في اللغة في الشرع كل ما يحبه الله ورسوله فهو معروف. كل شيء داك الشيء اللي داخل في الإسلام تيحب الله وتيحبه الرسول راه هو معروف، أو معروف أو إصلاح بين الناس. ولا حرض واحد طائفة من الناس، واحد 4 واحد 5، وقال ليه يلا نمشوا عند فلان وفلان راه تخاصموا نصلحوا بيناتهم. هذا من أفضل الأعمال. يقول تعالى: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله. أقيد الله بقى دير داك الشيء لله، لأنه هناك من الناس فعلا اللي تيصلح بين الناس ولكن ماشي لله، وهذه مشكلة. ويعطي الله الجزاء ديالو، ولكن فين؟ في الدنيا. لكن لا بد أن تصلح بين الناس لوجه الله، أنك تعمل ذلك لوجه الله لا لوجه الناس، يعني تبتغي بذلك مرضات الله. ويقول صلى الله عليه وسلم كما في حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي أيوب: ألا أخبرك بتجارة رابحة؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: صل بين الناس إذا تقاطعوا. تجارة رابحة، صل بين الناس إذا تقاطعوا، صل بين الناس إذا تقاطعوا، وقرب بينهم إذا تباعدوا. وقرب بينهم إلى تباعدوا، إلى لقيت تجمعهم مزيان وإلى لما لقيت قرب بينهم. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ الصيام والصدقة يعني ماشي الفرض لا بد منه. قالوا: بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: إصلاح ذات البين إذا فسدت. إصلاح ذات البين إذا فسدت. وقال صلى الله عليه وسلم: يصبح على كل سلام من الناس صدقة. 363 عضو أو 65 عضو لا بد تصدق عليه، لا بد تصدق عليه كل يوم، تخرج هذه الصدقة. لكن عوضنا الرسول صلى الله عليه وسلم وعوضنا الله شي حاجة إلا درتو تيقوم مقام دوك الأعضاء كلها، كأنك تصدقت عليها كلها. منها صلاة ركعتين، ومنها إصلاح بين الناس. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل يوم تطلع فيه الشمس تعجل بين اثنين صدقة. كل نهار، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، كل نهار تطلع فيه الشمس
تتمشي تتسعى باش تصلح بين واحد الناس ولا جوج الناس تفاتنوا كيما بغا يكون هذا الخصام، راه لك صدقه. وقال تعالى، وقال صلى الله عليه وسلم أيضا، وقال صلى الله عليه وسلم: وكل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عكس ذلك، أن الرجل إذا جاء إلى المسجد تكتب له خطواته حسنات، وكل خطوة رفعها فتكتب له، وكل خطوة حطها فتحط عنه سيئاته، إلا قيل النبي صلى الله عليه وسلم إلا إذا سعى بين تفريق بين اثنين. يعني شي واحد مثلا جا المسجد، ذاك الخروج ديالو للمسجد دوك الحسنات تتكتب ليه الحسنة إلى رفع رجله، وتطحط عليه واحد السيئة إذا وضع رجله في الأرض. لكن قيدها النبي صلى الله عليه وسلم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما لم يفرق بين اثنين. بمجرد يفرق بين جوج الناس، جا هو المسجد أصلا، لكن ملي جا المسجد غروا الشيطان وسبب حتى فرق بين واحد جوج الناس، دوك الحسنات مشى، والعياذ بالله. قال تعالى: لا خير في كثير من الناس، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. عباد الله، فما منا لا يريد هذا الأجر الجزيل والثواب الكبير. شكون منا اللي ما بغاش؟ كلنا يريد الأجر الجزيل والثواب الكثير، وهذا العبادة العظيمة التي يحبها الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فلنتق الله عباد الله، فلنتق الله ولنسعى إلى الإصلاح بين الناس، فهو أجر عظيم وثواب كثير عند رب العالمين. فاتقوا الله عباد الله، وأصلحوا ذات بينكم، وراقبوا الله في السر والعلانية، فإن الله كان عليكم رقيبا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.